كلهن، ما ظل عندي ولا الف ولا ربع ببيتي. ظليت بصدقه بالقران. ضيمي ايه. بعد منهن ذهبات. والله جديات، صدق محتي ذهب؟ اي، الله شاهد ورسوله. اي. ترى امانات، الله شاهد ورسوله. سويت هم سلفه صار. وسلفه مسويهن تقريبا 700. ايش قد ذني؟ بل مليون ونص. لما فلوسها كلها زينه، احنا نريد نشتغل عندك، ما يهمنا. مليون ونص. نشتغل يمك مرجوس. طبعا دكتور من زمان وصديق مسوى عندك، وشوف شغلك، الله شاهد شغلك، يعني ما اقدر اخاف اجيب بالك خير من الله صديق، يعني عينه كلش يا بنتي. اي. يا الله، عينه رايح. من الناصريه؟ وهي خير من الله هسه. تعال نرجس، تعال تعال من اخذ ابوسك، جايب لك هديه، هاي تقبلين؟ هديه جايب لك، هذا لك، يلا روح. كثير شكرا دكتور. اذا لكم واقعات كلها. لا. اي والله. لا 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 لا. اي والله، الله يشهد. لا، ابد والله. ابد والله. ابد والله ما يصير. ما اخذن والله، والقران ما اخذ. لا لا تحلف. بس اترجاك. بس اسمع. اترجاك بالحسين. ما اخذن لسبب، اول شيء يعني انا الحمد لله وضعي زين. والنعم. بس اسمع بس، واثنين انا اخاف من هاي الفلوس. لا تعال، لا لا. زين، لا. لا اخاف والله، والقران الله يشهد، وداعت امي وابوي، انا اخاف من هاي الفلوس تطب البيت. لا. فما يخاف، إيه. فالفلوس مالتك بجيبك، النرجس ترجعون التراجي مالتكم، زين، والعملية انا ابغى اتابعها الى الله ايش قد كاتب بعمر، ترجعون الذهبات هي مالتها التراجي. مالات. مالات عرسي. هي مالات. ترجعون الذهبات، زين، وتوكلوا بالله، كملوا الاجراءات، يلا ماما. عمر ما. ما يسمى بقى، ما يسمى. دكتور، اترجاك. الله يحفظك. يلا. رجاء. طولنا بالنقاش بالفلوس اكثر ما طولنا بالفحص. بس. روح. بس اللي حصل هالمستشفى. سهل.